قال حدثنا الشيخ فخر المحدثين فخر الدين المرادباتي قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتبي قال أخبرنا الشيخ والشاه عبد الغني المجدد الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق بن أفضل الدهلوي قال أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا مسلم الهند الإمام ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن الكردي قال أخبرنا والد الشيخ أبو إسحاق شهاب الدين إبراهيم بن الحسن الكردي قال أخبرنا أبو إسحاق صفي الدين أحمد بن محمد بن يونس الدجاني الخشاشي قال أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا العلامة شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الإمام الهمام الحافظ بالفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوخي عن